Hello حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام. بوسات لكم. Okay يا حبايبي الكرام، مثل ما انتم شايفين اليوم نازل عندنا البنطال الجديد الذهبي، والله ما بعرف زي ليش بيقولوا بنطال برازيلي، بس ولا المهم شباب بنطال حسميه بنطال الذهبي، بنطال البرازيلي الذهبي معلم. المهم اسمع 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 عجلة الانجليك حبيبي والله. كيفكم طيبين؟ ان شاء الله كل الامور كل شيء باللوز، لا تاخذونا مطولين عليكم، صرنا فترة ما منزلين ولا مقطع هون على قناتنا هي، لا هيك لا تاخذوني يا طيبين. Okay حبايبي، للاسف الشديد انا حبيت يعني نحرق الحدث هذا، بس ولكن بالاخر شفت هون شفت انا طلعت الشركة بعثت لنا اياه. المهم شباب رح نجرب، نحاول نجرب باقي الاشياء. Okay رح نجيب هاللتمه الجديدة وهالاجنحه معلم. يسر اوه والله حلوات هدول، ايوه والله nice، مش الاجنحة وعندنا هالثلجه الجديدة الحلوة. Okay so اهلا وسهلا بكم حبايبنا الكرام، وخلونا نبلش يا اساتير. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا والله، let's go. ياي هلا والله. اوه شو الاصفر اعطاني معلم؟ قول لي شو الاصفر هذا معلم؟ ما في. Okay ما طلعتنا معلم. Okay نشوف حظنا بهالبنط. اوه طلع لي بنطال يا جدع. يوم يطلع لي مرتين ولا شلون؟ حبيبي والله. Okay يعني 200,000 طلع لي بنطال. اوه الاجنحة، يا سلام عليك يا جميل. Okay هي طلعت لنا الاجنحة كمان. شو باقي؟ شو باقي ما طلعنا يا طيبين؟ باقينا الوشاح هذا الجميل والثلجه. ان شاء الله الثلجه كمان. معلم يا سلام، جناح ثاني وعليك يا اخي. شو بدنا بالجناح؟ بدنا باقي الاشياء، باقي ال style معلم. Okay اوه تهانينا. هلا والله بالثلجه. والله شو صار صراحة يعني شباب، بس باللوز ها الحظ عن جد باللوز. Okay كم باقي؟ شو باقي؟ باقي الوشاح. ان شاء الله الوشاح كمان. يا اخي ما بدي الحقيبة معلم، خلاص اعطونا الوشاح ولو يا اخي والله عيب عليك. اعطينا خلص الوشاح، يلا ان شاء الله الوشاح كمان باللوز. لا والله يا اخي شو عم بيصير اليوم شباب؟ شو الحظ الاسطوري صاير عندي يا طيبين؟ شو الحظ؟ شو الحظ؟ يا لطيف. Okay تعال هون اعطينا الوشاح معلم. اوه والله حلو ماشي بشي. البنطال معلم، وين البنطال؟ بدي البنطال ابو شريك، هذا هو البنطال. يا سلام والله حلو. اوه nice والله nice. ماشي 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 باللوز. خلينا باقي الاشياء اللي عندنا، الحقيبة اللوز وال وين شو باقي؟ الحقيبة والوشاح والشو اسمه؟ وال ال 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 شو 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 بقى شباب؟ القنبلة اللي هي الثلجه، هي هي الثلجه الجميلة. تزويد معلم، يا سلام عليك. Okay لا لا شباب لازم نظبط الوضع شباب، ترى هيك لا ترى مش باللوز، لازم نظبط الوضع، لازم حتى انا بعرف، انا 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 بعرف، انا بعرف شو عم تفكروا. طول بالك راح تشوف، ركز شوي. هيك صار احسن شباب. والله صار ترى يعني صارت ترى شيء يعني مرتب على الاخير يا طيبين. Okay خلينا ندخل معلم نشوف الوضع شلون. الصراحة يا طيبين اقول لكم بكل صراحة، انا صار لي زمان ما عم بلعب Free Fire، يعني اشوف لعبي شلون صاير شباب بعد خلينا نقول هو مو اعتزال بس، ولكن يعني اشغال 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 والله يا شباب، اشغال وللاسف الشديد يعني حبيبي والله. المهم شباب ان شاء الله رح نرجع عن قريب رجعه حلوة ان شاء الله. Okay خلينا نشوف معلم ال aim تبعي لساته حلو. بيض. اوه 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 والله aim ي معلم لساته باللوز ماشي حاله. Okay الحقيبة وين الحقيبة؟ هات نشوف الحقيبة. تعالوا نشوف نجرب. Let's go baby. بسرعة معلم. Okay حقيبة رقم 1. Okay يا سلام. حقيبة رقم 2. Okay حقيبة رقم اوه يخرب بيتها شوي كبيرة صراحة، بس ولكن يعني لاصقه شوي، يعني تصميم شيء كويس على الجسم ها، يعني جاي من ورا بشكل مزبوط. Okay ندخل سلام على الشباب معلم لاعبين Free Fire criminal. اي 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 سوين شو ناخذ؟ والله معلم ناخذ MP40 معلم، اسهل شيء. ما بدنا معلم الوضع يكون باللوز. Okay لا والله معلم لساعة ال aim باللوز. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله اليوم المساء نفتح live بس مباشر على الفيسبوك. المساء مساء شباب اليوم جمعة لازم خلاص، لا ان شاء الله نفتح لكم بس باللوز. قول لي والله فيه effect كمان. نشوف الوضع. ايوه اي السلام عليكم شوي. اوه والله صاير اسطورة انا. اي بلو الثلج الثلج، نشوف الثلج معلم. اوه والله كله اصفر واحمر هيك. يا سلام السلام. اي يا اخي يا اخي بس يا زلمة، مين قتلني؟ ساره قتلتني. damn قتلتنا ساره. هاي like لساره. يلا ما هذا معناه جايب ال sniper فلوس. معلم متعلم جديد. okay. اوه والله العظيم شباب، يعني اقول لكم يعني يمكن والله aim ي مش مشي ها. اوه والله باللوز ها. صدقوني متفاجئ شباب، متفاجئ من اللعبة والله. يعني لساته حتى اللعبة ما عرفت تحسن اللعبة. الله ملاحظ شباب. damn damn damn. اسمع شوي. اوه ثلجي باللوز بالك. هذا مين يموت هذا؟ والله انا صاير اسطورة يا اخي والله باللوز. okay ايوه تذكرت شغلتين مهمة كمان شباب. لا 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 حبيت اعمل جولة هيك بالاحداث لانه في كثير احداث راحت علي صراحة. هيك رح نكمل بالاحداث اللي اول ما تروح علينا يا طيبين. خلينا نشوف. قلنا هاي Evo هذا جبناه وقتها، عجلة الاسطورة هذا وقتها جبناه. Chrono okay. اوه هي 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 بصراحة انا كانت رح تروح علي. okay حتى هون في ثلجه ثانية. اوه حلوة. هات لنا ناخذ الثلجه كمان يا طيبين، نعمل لف. ايوه ايه اللي عرفته؟ ثلجة جميلة، nice حلو. okay اوه بلوز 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 بلوز. اوه في تخفيض. شو السلاح هذا؟ روجن الارجواني المرعب. اوه هذا السلاح شو هذا؟ ثواني ثواني طيبين. صنف تعجب هاي رخصك يا زلمة، والله واقف حظ زبالة معلم. يا سلام الزحلقه. هات نشوف الزحلقه هاي. بسم الله نشوف الرقصة هي الزحلقه معلم. شو هي؟ هي لما تدخل ال squad. نشوف. هلا والله والله nice. اوه nice والله باللوز. it's cool ماشي حاله. ثواني شوي. تك تك تك. شو كنت بدي شفت السلاح. صدقوني يا شباب، صدقوني صدقوني انا مفكر كنت شيء سلاح ثاني، ما كنت متوقع انه هذا السلاح هذا جديد. okay الضرر، سرعة اعاده التحميل، سرعة الحركة. لا لازم نجربه اقسم بالله، لازم نجربه شباب، لازم نجربه. تعال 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 نجرب هذا السلاح. skin له يا زلمة حبيبي والله، اول skin يعني يعتبر هذا. damn. okay هات لنشوف السلاح معلم. بصير shotgun ومرة بصير shotgun بصير قنبلة. اي okay والله باللوز. ها والله باللوز حبيبي والله. لا لا المسويات ان شاء الله نفتح بس Free Fire شباب، خلص المسويات وعد ان شاء الله ان شاء الله. مسويات بس Free Fire على الفيسبوك. زين يا معلم هبط اهبط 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 اهبط. يا طيبة لقد قتلني. okay حبايبي الكرام، ان شاء الله استمتعتوا من هذا المقطع الخفيف اللطيف، ان شاء الله عن نحاول نرجع هيك رجع حلو ان شاء الله باذن الله تعالى يا اخوان. بالمناسبة شباب انا عندي قناة ثانية شباب دائما عم بنزل، بنزل دائما عليها، okay رابط تحت بالوصف، اللي ما اشترك شباب يروح يشترك. نزل دائما يعني محتوى ARK، بصراحة لعبه ARK شباب انا صاير الفترة الاخيرة يعني الوقت الخفيف اللي عندي عم بلعب فيه ARK شباب، مدمن فيها، فهمت علي شلون؟ so اساطير حلوين، بشوفكم ان شاء الله المسيت على بيس فيسبوك باذن الله تعالى، وعلى خير، السلام عليكم.